شوف، الشعر يعني شهد، انتبه لي، الشعر يعني شهد، والشهد يعني شعر، واني اشهر شاعره بالعراق. شهد الشمري اعلامية، شاعره، يقال الان سيده اعمال. اقدر اقول لك انه اني ما معتمدة على الاعلام والشعر. عندي شغل ثاني. حلو. لانه انت بتعرف احنا بالنتيجة موظفين مو حكوميين. تتمنين ان الحياة بدون موبايل؟ طبعا اكيد، شيء بقلبي الموبايل. انت تحكي عن تسريب الفيديو. اللي تسرب لي العائد. نادمة؟ مو كلش. قرأت قصيدة تفاجئوا، هم متوقعين ممكن أقرأ على الكويت وممكن أقرأ عن هذا اليوم اللي يعتبروه يوم نصر بالنسبة لهم، طبعا تحياتي لهم. قالوا أن شاعرة شهد الشمري لم تخدم الشاعرات خوفا من مصادرة نجوميتها. وين هن الشاعرات؟ ما أحب أحكي عن نفسي، بس سامحني ببرنامجك شوي راح أحكي عن نفسي. من حقك. انتخبوا مرشحتكم شهد الشمري. أن أدخل المعترك السياسي. شنو علاقتك بالسياسة؟ نسوي إصلاح، نسوي إعمار. أروح أوكي. الصراحة. يا شمر. شمر طوقة ديوانية. والنعم، والنعم. الله يسلمك. خل نطيح الحطب، لا نطيح البنيان. عمي خل نطيح الحطب، لا نطيح البنيان. بيت اللي ينهدم جيرانه ما تسلم. اللي يموت بلا حقد شجرة على قبره تعيش. اللي يموت بلا حقد شجرة على قبره تعيش. المات بلا ذنب بالوحشة ما يهتم. وكلش مو عيب إذا تخطأ تعتذر، كلش عادي لأنه هو ما كان بالتليفون. كان direct أكو حولناه. من هو مساندها بهذا الموضوع، اللي هن رنا وشمس. أقرب صديقاتي.